مرحبا، نحن بالدرس الثاني من FM 3 رح نسمع سيمفونية numéro 1 لبيتهوفن، رابع mouvement، اكيد قسم صغير منها تقريبا 30 mesures، من mesure 1 ل mesure 30. رح نقرا شوي الاسئله. بيطلب مني عدد ال parties من خلال الاستماع لها نعرف نميز كم partie فيها، شو ال tonalité إذا هي majeure أو mineure، شو ال tempo إذا كان في عندي ب partie 1 أو partie 2، شو هو ال tempo تبعها أو partie 3. ورابع سؤال طالب مني دون هون au fur et à mesure كل ال nuances بالتوالي، يعني كل ال nuances يلي سمعتها، يعني piano، pianissimo، piano، mezzo piano، mezzo forte، forte، fortissimo، et cetera. نرجع بالسؤال الخامس، لما بنرجع نسمعها كمان مرة ثانية شو بنلاحظ؟ السؤال الخامس. واخر سؤال بيطلب مني بدي اجرب je dois mémoriser et chanter، احفظها وغنيها وكملها ال rythme يلي هو ناقص يلي موجود هون. وبهذا السؤال بيطلب مني transposition، يعني بدي انقلها كلها درجه وحده لفوق، يعني بلش فيها على بدل ما بلش على الصول بلش على، وبعدين من وشو ال tonalité اللي صرت فيها. وثاني مره بال transposition بدي بلش محل السول اللي فوقانيه، بدي بلش بال ré اللي واطي. رح نسمعها. 30 mesures على القد. Okay، عدد ال parties إذا بنسمعها مرة ثانية نلاحظ إنه في حركة أولى هي إلى حد ما بطيئة، كيف قدرت ميزتها إنه وحدة أو اثنين أو ثلاثة، وفي حركة ثانية إذا بدكم حركة السريعة اللي فيها، مش هيك؟ فينا نختار deux parties مثلا، هذا اقتراح. ال tonalité هي هل هي majeure أو mineure؟ بمفهوم العام ال majeure يعني فرحة و mineure حزينة، مش هيك؟ بنلاحظ إنه بعتقد إنه هي majeure فرحة. هلا فيما يخص ال tempo، أول partie منها كانت بطيئة، ورح نشوف هلا بال partition كان عبد على croche égale 63، يعني كانت adagio. Adagio هي سرعة من السرعات. رح نبلش ب vivace، vivace يعني vif، allegro، allegro، andante un peu moins lent que en allant plutôt, en allant, adagio un peu moins lent que lento. Adagio فإذا يلي هي السرعة بعتقد يلي هلا هي متروكة كمان عليكم، هي أول سرعة. السرعة الثانية ممكن تكون وحدة من هالاثنين أو تكون هالاثنين سوا. السؤال الرابع بدي أكتب أنا هون ال nuance، يعني إذا سمعت بلشت pianissimo مثلا، سمعت crescendo، forte. okay، شو ال tonalité؟ بس تنتبه شوي انه نحن هون، نحن هون do majeur، لانه ما في شيء عندي على ال armure، zéro altération. هلا الدقة فيها تبلش على ال tonique، على الدو او على المي او على السول، لكن هون بلشت على الخامس درجه على ال dominante، وهون بلشت على ال dominante. اذا السول ال dominante قلنا دو هي ال tonique، بالتالي de suite فاذا اللا هي ال dominante بدها تكون الري، بما انه هيدي majeur بتضلها majeur، ري majeur. لما بعمل transposition je garde la même qualification de la tonalité، يعني majeur بضله majeur، mineur بضله mineur. هون بما انها majeur تبقى majeur. هلا زيت الشيء بدي اكتبها على الري، ري ري مي فا سول لا سي دو ري، ري ري مي فا سول لا سي دو ري، ري سي لا لا سي لا لا سي سي دو سي لا سي دو لا دو.